السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ آج کا جو دم ہم ریکارڈ کر رہے ہیں وہ جدائی ڈالنے والے جادو کے حوالے سے ہے، جو آج کل معاشرے میں بہت زیادہ عام ہے۔ کوئی کسی کو محبت کرتا ہوا دیکھ لے تو حسد کی بنیاد پہ وہ ساحروں کی طرف چلا جاتا ہے اور ان دو شخص کے دلوں میں تفریق پیدا کر دیتا ہے، جدائی ڈال دیتا ہے۔ اب جدائی ماں بیٹے کے درمیان جدائی ڈالتے ہیں عام لوگ آج کل۔ باپ بیٹے کے درمیان جدائی ڈالی جاتی ہے جادو کے ذریعے سے، دو بھائیوں کے درمیان جدائی ڈالی جاتی ہے، دوستوں کے درمیان جدائی ڈالی جاتی ہے، دو شریکوں کے درمیان جدائی ڈالی جاتی ہے، اور خاوند اور بیوی کے درمیان جدائی ڈالی جاتی ہے، جو آج کل معاشرے میں سب سے زیادہ عام مسئلہ اور پریشان کن مسئلہ۔ ہمارے گھر کی بہنیں بیٹیاں بہت زیادہ پریشان ہیں کہ میرا شوہر پہلے بہت اچھے تھے، اچانک پتہ نہیں کیا ہو گیا کہ میں اور میری باتیں بہت چبھتی ہیں میرے شوہر کو اور بہت برا جانتا ہے۔ یہ سحر التفریق گھروں کو برباد کر دیتا ہے، گھروں کو تباہ کر دیتا ہے۔ تو جس کے ساتھ بھی تفریق کا معاملہ ہو، انشاءاللہ بہت جلد ہم اللہ کی توفیق اور اس کے فضل سے سحر التفریق کی علامات کے اوپر ایک ویڈیو ڈالیں گے انشاءاللہ۔ تو اس ویڈیو کو توجہ کے ساتھ سن کے علامات کو جج کر کے دیکھیں، پرکھیں کہ آپ کے اندر آیا کون سی علامات پائی جا رہی ہیں۔ اگر سحر التفریق کی علامات پائی جائیں تو اس رقیے کو کثرت سے سنیں، اللہ کی توفیق اور اس کے فضل سے انشاءاللہ سحر التفریق ٹوٹ جائے گا، اور انشاءاللہ جو دو دلوں کے درمیان فرق پیدا کیا گیا ہے، اللہ رب العالمین اس فرق کو محبت میں، الفت میں بدل دے گا۔ فَأَصْبَحْتُمْ بِنِعْمَتِهِ إِخْوَانًا، جیسا کہ اللہ نے قرآن میں کہا کہ تم اس کی نعمت سے بھائی بھائی ہو گئے۔ تو انشاءاللہ اللہ رب العالمین تمام فرق جن کے درمیان ڈالا گیا ہے ان کے درمیان محبت اور الفت پیدا فرما۔ یا اللہ جو بھی میاں بیوی کے درمیان فرق ڈالنے والے لوگ ہیں، یا اللہ وہ ہدایت پانے والوں میں سے ہیں تو ان کو ہدایت عطا فرما، اور یا اللہ اگر ہدایت پانے والوں میں سے نہیں ہیں تو یا اللہ ان کو عبرت کا نشان بنا۔ جو بھی اس رقیے کو سننا چاہتا ہے بسم اللہ پڑھ کر آنکھیں بند کر لیں، انشاءاللہ ہم رقیے کو شروع کریں گے۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، الحمد للہ رب العالمین، الرحمن الرحیم، مالک یوم الدین، ایاک نعبد و ایاک نستعین، اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين۔ الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين۔
الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ألف لام ميم. ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. واتبعوا ما تتلو الشياطين على ملك سليمان وما كفر سليمان ولكن الشياطين كفروا يعلمون الناس السحر وما أنزل على الملكين ببابل هاروت وماروت وما يعلمان من أحد حتى يقولا إنما نحن فتنة فلا تكفر فيتعلمون منهما ما يفرقون به بين المرء وزوجه وما هم بضارين به من أحد إلا بإذن الله ويتعلمون ما يضرهم ولا ينفعهم ولقد علموا لمن اشتراه ما له في الآخرة من خلاق ولبئس ما شروا به أنفسهم لو كانوا يعلمون. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ويتعلمون منهما ما يفرقون به بين المرء وزوجه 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 ويتعلمون منهما ما يفرقون ويتعلمون منهما ما يفرقون به بين المرء وزوجه ويتعلمون منهما ما يفرقون به بين المرء وزوجه فيتعلمون منهما ما يفرقون به بين المرء وزوجه فيتعلمون منهما ما يفرقون به بين المرء وزوجه وما هم بضارين به من أحد إلا بإذن الله وما هم بضارين به من أحد إلا بإذن الله وما هم بضارين به من أحد إلا بإذن الله وما هم بضارين به من أحد إلا بإذن الله وما هم بضارين به من أحد إلا بإذن الله وما هم بضارين به من أحد إلا بإذن الله وما هم بضارين به من أحد إلا بإذن الله
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا ولا تفرقوا ولا تفرقوا ولا تفرقوا ولا تفرقوا ولا تفرقوا واذكروا نعمة الله عليكم إذ كنتم أعداء فألف بين قلوبكم فأصبحتم بنعمته إخوانا وكنتم على شفا حفرة من النار وكنتم على شفا حفرة من النار وكنتم على شفا حفرة من النار فأنقذكم منها كذلك يبين الله لكم آياته لعلكم تهتدون أعوذ بالله من الشيطان الرجيم ونزعنا ما في صدورهم من غل تجري من تحتهم الأنهار وقالوا الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله لقد جاءت رسل ربنا بالحق ونودوا أن تلكم الجنة أورثتموها بما كنتم تعملون أعوذ بالله من الشيطان الرجيم ونزعنا ما في صدورهم من غل إخوانا على سرر متقابلين ونزعنا ما في صدورهم من غل إخوانا على سرر متقابلين ونزعنا ما في صدورهم من غل إخوانا على سرر متقابلين أعوذ بالله من الشيطان الرجيم وألف بين قلوبكم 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 وألف بين قلوبهم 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 لو أنفقت ما في الأرض جميعا لو أنفقت ما في الأرض جميعا لو أنفقت ما في الأرض جميعا ما ألف بين قلوبهم ولكن الله ألف بينهم ما ألفت بين قلوبهم ولكن الله ألف بينهم لو أنفقت ما في الأرض جميعا ما ألفت بين قلوبهم ولكن الله ألف بينهم لو أنفقت ما في الأرض جميعا ما ألفت بين قلوبهم ولكن الله ألف بين قلوبهم ولكن الله ألف بينهم لو أنفقت ما في الأرض جميعا ما ألفت بين قلوبهم ولكن الله ألف بينهم لو أنفقت ما في الأرض جميعا ما ألفت بين قلوبهم ولكن الله ألف بينهم لو أنفقت ما في الأرض جميعا ما ألفت بين قلوبهم ولكن الله ألف بينهم لو أنفقت ما في الأرض جميعا ما ألف بين قلوبهم ولكن الله ألف بينهم إنه عزيز حكيم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم وألف بين قلوبهم لو أنفقت ما في الأرض جميعا ما ألفت بين قلوبهم ولكن الله ألف بينهم إنه عزيز حكيم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم إنما المؤمنون إخوة فأصلحوا بين أخويكم واتقوا الله لعلكم ترحمون
إنما المؤمنون إخوة فأصلحوا بين أخويكم واتقوا الله لعلكم ترحمون إنما المؤمنون إخوة فأصلحوا بين أخويكم واتقوا الله لعلكم ترحمون إنما المؤمنون إخوة فأصلحوا بين أخويكم واتقوا الله لعلكم ترحمون إنما المؤمنون إخوة فأصلحوا بين أخويكم واتقوا الله لعلكم ترحمون إنما المؤمنون إخوة فأصلحوا بين أخويكم واتقوا الله لعلكم ترحمون إنما المؤمنون إخوة فأصلحوا بين أخويكم واتقوا الله لعلكم ترحمون أعوذ بالله من الشيطان الرجيم عسى الله أن يجعل بينكم وبين الذين عاديتم منهم مودة والله قدير والله غفور رحيم عسى الله أن يجعل بينكم وبين الذين عاديتم منهم مودة عسى الله أن يجعل بينكم وبين الذين عاديتم منهم مودة عسى الله أن يجعل بينكم وبين الذين عاديتم منهم مودة عسى الله أن يجعل بينكم وبين الذين عاديتم منهم مودة والله قدير والله قدير والله قدير أعوذ بالله من الشيطان الرجيم عسى الله أن يجعل بينكم وبين الذين عاديتم منهم مودة والله قدير والله غفور رحيم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم وقل لعبادي يقولوا التي هي أحسن وقل لعبادي يقولوا التي هي أحسن وقل لعبادي يقول التي هي أحسن وقل لعبادي يقول التي هي أحسن إن الشيطان ينزغ عنه بينهم إن الشيطان ينزغ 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 بينهم إن الشيطان كان للإنسان عدوا مبينا إن الشيطان ينزغ بينهم إن الشيطان كان للإنسان عدوا مبينا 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 أعوذ بالله من الشيطان الرجيم والذين جاءوا من بعدهم يقولون ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم والذين جاءوا من بعدهم يقولون ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم والذين جاءوا من بعدهم يقولون ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم وحل لكم ليلة الصيام الرفث إلى نسائكم هن لباس لكم وأنتم لباس لهن علم الله أنكم كنتم تختانون أنفسكم فتاب عليكم وعفا عنكم فالآن باشروهن وابتغوا ما كتب الله لكم وكلوا واشربوا حتى يتبين لكم الخيط الأبيض من الخيط الأسود من الفجر ثم أتموا الصيام إلى الليل ولا تباشروهن وأنتم عاكفون في المساجد تلك حدود الله فلا تقربوها كذلك يبين الله آياته للناس لعلهم يتذكرون أعوذ بالله من الشيطان الرجيم وحل لكم ليلة الصيام الرفث إلى نسائكم هن لباس لكم وأنتم لباس لهن علم الله أنكم كنتم تختانون أنفسكم فتاب عليكم وعفا عنكم فالآن باشروهن وابتغوا ما كتب الله لكم وكلوا واشربوا حتى يتبين لكم الخيط الأبيض من الخيط الأسود من الفجر ثم أتموا الصيام إلى الليل ولا تباشروهن وأنتم عاكفون في المساجد تلك حدود الله فلا تقربوها كذلك يبين الله آياته للناس لعلهم يتقون أعوذ بالله من الشيطان الرجيم ود كثير من أهل الكتاب لو يردونكم من بعد إيمانكم كفارا حسدا من عند أنفسهم
حسدا من عند أنفسهم من بعد ما تبين لهم الحق فاعفوا واصفحوا حتى يأتي الله بأمره إن الله على كل شيء قدير. ود كثير من أهل الكتاب لو يردونكم من بعد إيمانكم كفارا حسدا من عند أنفسهم من بعد ما تبين لهم الحق فاعفوا واصفحوا حتى يأتي الله بأمره إن الله على كل شيء قدير. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ومن آياته أن خلق لكم من أنفسكم أزواجا لتسكنوا إليها وجعل بينكم مودة ورحمة إن في ذلك لآيات لقوم يتفكرون. ومن آياته أن خلق لكم من أنفسكم أزواجا لتسكنوا إليها وجعل بينكم مودة ورحمة إن في ذلك لآيات لقوم يتفكرون. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله لا نفرق بين أحد من رسله وقالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير. لا يكلف الله نفسا إلا وسعها لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وأوحينا إلى موسى أن ألق عصاك فإذا هي تلقف ما يأفكون فوقع الحق وبطل ما كانوا يعملون فوقع الحق وبطل ما كانوا يعملون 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 فغلبوا هنالك وانقلبوا صاغرين فغلبوا هنالك وانقلبوا صاغرين فغلبوا هنالك وانقلبوا صاغرين
فغلبوا هنالك وانقلبوا صاغرين وألقي السحرة ساجدين قالوا آمنا برب العالمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. اللهم أبطل سحر تفريق الأزواج، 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 اللهم أبطل اللهم أبطل اللهم أبطل اللهم أبطل سحر تفريق الأزواج، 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 اللهم واجعل في سحره اللهم اجعل في سحر تفريق الأزواج زيادة في المحبة والمودة، اللهم اجعل في سحر تفريق الأزواج زيادة في المحبة والمودة، اللهم اجعل في سحر تفريق الأزواج، اللهم واجعل في سحر تفريق الأزواج، اللهم واجعل في سحر تفريق الأزواج زيادة في المحبة والمودة، اللهم ابطل أسحار اللهم ابطل أسحار التفريق، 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 اللهم ابطل سحر تعطيل الأزواج، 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 اللهم ابطل سحر اللهم ابطل سحر ربط الأزواج، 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 اللهم ابطل سحر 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 الأزواج، اللهم ابطل كل سحر قوي خفي، اللهم ابطل سحر كل قوي خفي، اللهم ابطل كل سحر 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 قوي خفي، اللهم ابطل سحر تفريق الأسرار، اللهم ابطل سحر تفريق الأسر، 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 اللهم ابطل سحر تفريق الأسر. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. فلما جاء السحرة قال لهم موسى ألقوا ما أنتم ملقون، فلما ألقوا قال موسى ما جئتم به السحر إن الله سيبطله، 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 إن الله لا يصلح عمل المفسدين ويحق الله الحق بكلماته ولو كره المجرمون. فلما جاء السحرة قال لهم موسى ألقوا ما أنتم ملقون، فلما ألقوا قال موسى ما جئتم به السحر إن الله سيبطله، إن الله لا يصلح عمل المفسدين ويحق الله الحق بكلماته ولو كره المجرمون.
یا ذا الجلال والاکرام یا حی یا قیوم یا حی یا قیوم یا حی یا قیوم یا ذا الجلال والاکرام حسبی اللہ وکفا حسبی اللہ وکفا حسبی الرب من العباد حسبی الرب من العباد حسبی الخالق من المخلوق حسبی الخالق من المخلوق حسبی الرازق من المرزوق حسبی الرازق من المرزوق حسبی اللہ لا الہ الا هو علیہ توکلت وهو رب العرش العظیم سمع اللہ لمن دعا سمع اللہ لمن دعا سمع اللہ لمن دعا اے دعاؤں کو سننے والے تمام تفریق کو توڑ دے ماں بیٹی کے فرق کو توڑ دے یا اللہ جس نے بھی جادو کیا ہے تفریق کا یا اللہ فرق ڈالا ہے ماں بیٹے کے درمیان تو یا اللہ تو اس جادو کو توڑ دے یا اللہ تفریق کے جادو کو توڑ دے یا اللہ میاں بیوی کے درمیان کیا گیا تفریق کے جادو کو توڑ دے یا اللہ باپ بیٹے کے درمیان تفریق کے جادو کو توڑ دے یا سمیع الدعاء یا سمیع الحاجات اے حاجات کو سننے والے اے حاجاتوں کو سننے والے یا اللہ یا ذا الجلال والاکرام یا حی یا قیوم یا جبار یا جبار یا مجیب یا مجیب اے اپنے بندوں کی بات کا جواب دینے والے یا مجیب یا مجیب یا اللہ تمام قسم کے سحر و تفریق کو توڑ دے یا اللہ تمام قسم کے سحر و تفریق کو توڑ دے یا اللہ ماں بیٹے کے درمیان باپ بیٹے کے درمیان باپ بیٹی کے درمیان بھائی بھائی کے درمیان بھائی بہن کے درمیان یا اللہ تمام قسم کی تفریق کو توڑ دے یا اللہ یہ ساحر ہیں یا اللہ یہ جدائی ڈالتے ہیں یا اللہ یہ شیاطین کے ذریعے سے تیرے حلال کردہ رشتوں میں جدائی ڈالتے ہیں یا اللہ ان کے تمام سحروں کو توڑ دے تمام ان کے سحروں کو توڑ دے یا اللہ دلوں میں الفت ڈال دے یا اللہ جہاں انہوں نے تفریق کی ہے وہاں پر الفت ڈال دے یا اللہ آپس میں محبت ڈال دے یا اللہ ان کے دلوں میں محبت ڈال دے یا ذا الجلال والاکرام آمین یا رب العالمین.